العائله صباح الخير. الحمد لله من نهار ابتلانا الله بهذا الفيروس ديال كورونا وحنا كل مره تنكتشفوا شي حد على حقيقته. الفيديو اليوم بخاطر كاع هذوك الناس اللي ملي كتوقع شي مصيبه في فرنسا كيديروا الرايه ديالهم في فوطو بروفيل تيقول لك جي سوي شاغلي، اولا دوك الناس اللي تيقول لك كون غاب بقات مستعمره فرنسا كون رحنا بخير، اولا كتلقاه ما قاري حتى حرف في التاريخ تيقول لك الله ينعلبوا فرنسا نمشيو بكري كون نبقاو كون رحنا مزيانين. ايوا اجي ولدي نوريك ما هو فرنسا اش كتسوى باش تشوف بعينيك وتسمع بودنيك راه انت بالنسبه ليهم بحالك بحال هادي. الوغ عافاكم في هاد 5 دقائق الماجيه ركزوا معايا مزيان. اللي شاد شي تليفون يقلبوا هكذا باش يولي بلان اكرون، اللي حال شي بيسي يركز في داكشي اللي كيشوف. غنبداو الفيديو من الاول باش نتاكدوا راه كيدويو على كورونا ماشي على شي حاجه اخرى، ونتاكدوا راه هادشي جديد وراه في 2020 ها كيفاش كنبانوا لهم. On rejoint le professeur Camille Loge, qui est directeur de recherche INSERM à l'Institut Pasteur de Lille, le BCG. Alors ça nous renvoie pour certains à beaucoup aux jeunesses, à notre enfance, on va le dire. Voilà, le BCG. Alors c'est une piste, professeur? Oui, bonjour. Bien, c'est une piste éventuellement, en effet. Et là, on se base sur les capacités du BCG à protéger contre les maladies respiratoires autres que tuberculose. Ça a été montré pour d'autres maladies que le Covid, bien sûr. حتى دابا مزيان الفاكسان ديال البي سي جي اللي كلنا درناه في الصخر كيحمي من لا تيبركلوز غادي يحاولوا يداويو به كوفيد 19. وهذا هو الحل اللي كيهضر بروفيسور في انستيتو باستور عندهم في فرنسا. ودابا المذيعه غدوز لي واحد خينا واحد اخر حتى هو بروفيسور غيسولوا على شي حوايج سيونتيفيك باش نعرفوا كيفاش كيديروا لهم. Professeur Loge, question du professeur Jean-Paul Mira, qui est le chef du service de réanimation de l'hôpital Cochin. Bonjour. هذا اللي غيهضر دابا حتى هو بروفيسور شاف سيرفيس ديال الانعاش في واحد السبيطار تما. يعني ان الهضره اللي غنسمعوا دابا ما بين جوج ديال الناس قاريين بزاف شبعانين قرايه. وطرطق ليا ودنيك مزيان دابا وسمع شنو غادي يقولوا. Si je peux être provocateur, est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation? قال لي علاش اللي ما تجربوش في الناس د افريقيا هما الاولين يجربوا فيك السحور ديال البيارات ان شاء الله. والله يخليك ملي تيقولوا الناس افريقيا راه كيقصدوا من المغرب حتى لجنوب افريقيا ماشي افريقيا السمراء بوحدها. وهكا ولا هكا نورمالمون راه حنا كلنا بنادم وراه حنا في 2020. Un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait elles sont hautement exposées et elles se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez? يعني ان هذا الشيء راه من زمان وهما كيديروه، حتى الابحاث اللي كيديروا باش يلقاو دواء ديال السيده كيجربوها في لي بروستيتوي ديال افريقيا. سيادنا هذا الشيء كيوقع في 2020 في الوقت اللي كاينه منظمه الصحه العالميه والامم المتحده وبزاف ديال المواثيق دوليه، ولكن في الواقع كنبقاو حنايا عالم ثالث، كنبقاو حنا بشر دوزيام كلاس في نظرهم. اجي نشوفوا دابا البروفيسور الاخر اللي من الصباح هو كيهضر ومول هاد الابحاث هذه كامله شنو رايه في هذا الشيء هذا. Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. سمعتي بودك الناس ديال فرنسا قال لي عندك الحق وحنا فعلا كنفكروا نديروا دراسه في الناس ديال افريقيا. ياك هادو واحد بروفيسور في معهد باستور وواحد بروفيسور في السبيطار، اقسم بالله حتى البروفيسور ديال لا كاسا دي بابيل اللي كان شفار احسن منهم بجوج. هذه اخوتي هي فرنسا ديال بصح، فرنسا اللي مصات الدم ديال افريقيا مثل الاحتلال، وفرنسا اللي باقي لدابا الاقتصاد ديالها واقف على المواد الاوليه اللي كتجيب من افريقيا، بترول، يورانيوم وغيره. فرنسا اللي باقا حتى لدابا الاقتصاد ديالها هازين ولاد افريقيا، مغاربه، جزائر، توانسه، سينيغال، كاميرون، افريقيا جنوب الصحراء هما اللي هازين ديك البلاد، حيت الكوار ما كيولدوش بزاف. وهذوك خوتنا اللي عايشين تما وخدامين تما والله ما شادينهم فرنسا على كحل عيونهم، شادينهم حيت واقفين عليهم. وكون لقاو كيديروا كون جربوا فيهم الدواء تما حتى فلوس الطياره الافريقيه والله ما يخسروها. هذا الشيء كله حيت حنايا ناس ما خسرناش فلوس على التعليم، وما خسرناش فلوس على الصحه، وما خسرناش فلوس على البحث العلمي. الله يا ربي مورا الازمه ديال كورونا فيقوا من القلبه. حنا المغاربه نقدروا نديروا اي حاجه، خاصنا غير اللي يعطينا فرصه. كون كانت الدوله كتصرف ميزانيه صحيحه على السبيطارات وميزانيه صحيحه على التعليم وميزانيه صحيحه على البحث العلمي، كون راه حنا دابا اللي كنقلبوا على الدواء ديال كورونا. وإلا لقينا حنايا غنبيعوه ل7 المليار ديال البشر، يعني ليكونومي ديال البلاد غتاخذ واحد الكود بوس ما كاينش فحالو، بلا ليماج ديال البلاد اللي غتزيان في العالم كله، وبلا لو فات اننا ما نكونوا واقفين على حتى واحد، وما غنتسناوش شي حد يصايب الدواء عنده ويجي يجربوا في خوتنا وحتى يصدق عاد يبيعوا لنا بالثمن. السلام عليكم.